انخفاض في أسعار الكتاكيت البيضاء اليوم. أسعار الكتاكيت اليوم الثلاثاء الموافق 18/3/2025: كتكوت أبيض 40 جنيه، ساسو شفر أول 19، هجيني عالي لحم 17، بلدي هجيني 11، فيومي برابر 13، فيومي على وشه 19، رز ديوك 26، بط بغال 38، بط مولر 38، بط مسكوفي 47، بط بيور زوم 18، بط فرنساوي 15 جنيه.